أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس. الله أكبر. إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع وثم أمين. وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو إلا ذكر للعالمين. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. وما تشاءون إلا أن يشاء الله.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. صدق الله